السلام عليكم ورحمة الله. إخواني أخواتي، كيف الحال والأحوال؟ كنتمنىكم تكونوا في أتم الصحة والعافية وانتم كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم ديال اختكم قناة عالم ديدة. اللي اول مرة كيشوف قناة ما ينسانيش في اللايكات وفي ال partage وفي subscribe وبارطاجوا la vidéo في les réseaux sociaux مع الاصدقاء باش تعم الفائده. وكنشكر الناس اللي التحقوا جداد بالقناه، كنقول لهم مرحبا بكم والف مرحبا وشكرا لكم بزاف، والله يجعلها في ميزان حسناتكم. والناس اللي كيخليو ليا تعاليق زوينة مشجعه محفزه كنقول لهم شكرا لكم والف شكر، ولكم مني تحية كلها تحية حارة وتحية احترام وتقدير. اليوم ان شاء الله غادي بكم واحد المنطقة اللي هي زوينة زوينة بزاف صراحة، وفيلميت لكم شوية في الطريق هنايا غير باش تشوفوا الدنيا شحال خضراء وشحال زوينة. وهاد البلاصة هادي انا اول مرة غادي نمشي ليها، وقلت اجي واخا نفيلمي لكم غير شوية شوية. كما كتعرفوا ال week-end كتكون الدنيا عامرة بزاف، يعني ما كتقدرش انك تفيلمي بزاف ديال البلايص لان كيكونوا الناس وانتم راكم عارفين، يعني ما خصكش تشد الناس معك في la vidéo. وهنايا الطريق كما كتبان لكم هاد المنطقة هادي كيقولوا لها اولاك، يعني صراحة عامرة غير بالعوائل وبالناس وداكشي عندهم زوين والناس خارجه مفوجه هي وليداتها. وهنايا الطريق كما كيبان لكم الناس كتبيع الخبز، اللبان، سيكوك، الربيع، النعناع، الخضيره، كيبيعوا كلشي هنايا في الطريق. علاش انا شديت لكم شوية في الطريق، ها نتوما كما كيبان لكم والدنيا خضراء، راه الناس كيبانوا لكم جالسين، اللي حاط parapluie، اللي داير guitare، وكاين اللي كيطيب غداة، وكاين اللي كيكوموندي شي طويجين بحال هكا. الدنيا زوينة صراحة، الطريق ديال اولاك زوينة. وهاد اولاك انا كما قلت لكم من اول مرة غنمشي لهاد البلاصة هادي، يعني ما عارفاش كيفاش دايراها، كيفاش يعني الطبيعة ديالتها، يعني وملي شفتها عجبتني صراحة. وكنشجع اي واحد زعما يمشي لهاد البلاصة هادي، لانها يعني اللي بغى يتكالما واللي بغى وليداتو فين يلعبوا، هذا مكان اخواني اخواتي. وهنايا في هاد la vidéo هذا يعني حاولت نفيلمي لكم اولاك من الفوق، يعني فوق كاينين les cafés الفوق، كاينين كلشي اللي بغيتو، اي حاجة بغيتوها كتكومونديوها، يعني الطواجن، اللحم، الدجاج، اتاي، المسمن، الشفنج، يعني اي حاجة بغيتوها الا وكاينه الفوق. كاينين les restos الفوق. في هذا la vidéo هذا يعني عرض علينا خويا دانا الكافي اللي كاينه الفوق. و la vidéo الثاني ان شاء الله غنشد لكم اولاك لتحت هو زوين صراحة، يعني حتى هو فيه ما يتشاف. المهم خليكم معايا حتى الاخر ديال la vidéo، وان شاء الله انتظروا الجزء الثاني ديال هاد البلاصة هادي، ديال هاد المنطقة اللي كيقول لها اولاك. وكنقول لكم فرجه ممتعة، ونخليكم مع هاد الموسيقى الهادئة، وجزاكم الله خير الجزاء الا كملتوا لي la vidéo ديالي، وفرجه ممتعة. والسلام عليكم.